جربت مرة تسأل نفسك ايه هي انواع البيانات في الاكسل وايه يعني ايه اشكالها؟ انت عارف ان احنا نقدر نكتب رقم ونقدر نكتب نص ونقدر نكتب تاريخ او وقت، بس هل عارف ان كل حاجة من دول ليها تنسيقات وليها اشكال؟ طيب تعالى نعرف دلوقتي مع بعض ايه هي التنسيقات دي. احنا زي ما قلنا ان انواع البيانات يا هنكتب رقم يا هنكتب نص يا هنكتب تاريخ. تعالى هنا في حتة فاضية، خلينا نجرب. جيت كتبت للاكسل 120. هل الإكسل فاهم إن 120 دي هل هي رقم عادي؟ هل هي قيمة؟ هي value؟ ولا هي currency اللي هي عملة؟ ولا ال120 دي عبارة عن percentage هي نسبة مئوية؟ ال120 دي عبارة عن إيه؟ أنا علشان أقدر أقول للإكسل اكتب لي ال120 دي بالصيغة اللي أنا عايزاها، باجي هنا على حاجة اسمها النمبر. النمبر فيه قيمة مهمة جدا وهي اللي بتخليني أحدد أنا محتاجة إيه. والله لو أنا الرقم ده بالنسبة لي قيمة ماشي 120 كرتونة مثلا، يبقى هنخلينا زي ما احنا جنرال. طيب لو أنا 120 جنيه مثلا، أنا دوست هنا على كلمة currency اللي هي عملة. من هنا أنا قدرت أقول للإكسل إن ال120 دي اقراها كعملة. طيب اقراها كعملة لكن هي جنيه مصري، هي مش دولار، ازاي اقدر اغيرها؟ طيب بدل ما تروح تمسح من هنا وتكتب كلمة جنيه مصري، انت ممكن تفتح نفس القايمة وهتيجي على اخر حاجة more number formats وهتختار من السامبل دي ان هي تبقى جنيه مصري. لو نزلت كده لتحت شوية هتلاقي ان الجنيه المصري هو اول عملة في العملات اللي باللغة العربية. تمام، Arabic Egypt جنيه مصري. ولو دوست اوكي هيبدأ يتطبق في كل السيلز اللي تحتها ان العملة اللي انت بتكتب بيها هي عملة الجنيه المصري. كده انا قدرت اغير اترجم العملة للاكسل. طيب لو هي نسبة مئوية، انا مثلا كتبت للاكسل 100، المية دي بالنسبة لي هي نسبة مئوية، اقدر احط النسبة ازاي؟ باجي هنا عن طريق الجنرال واقدر ادوس على كلمة percentage وهي اللي تخليني الرقم ده كام في المية. تمام. بالنسبة دلوقتي بالنسبة للأصفار احنا نقدر نقللها ونزودها عن طريق الخانتين دول، وبنشوف هي الأقرب كام. يعني احنا مثلا هنا لو كتبنا 90 هي كده 90%، بس انا مش عايز الاصفار دي كلها، اقدر ان انا اقللها من هنا، اقدر ان انا ازود لي صفرين من هنا. فاحنا بنتحكم في الاصفار دي عن طريق الخانتين دول. دي كلها خانات مختصرة لو احنا مثلا كتبنا 100، هي عملة انا مش قادرة اخرج اطلع اغيرها من فوق، فلو دوست هنا ترجم ان هي عملة، ولو دوست هنا ترجم ان هي نسبة مئوية، ولو دوست هنا ترجم ان هو مجرد رقم او quantity، وانا عايز ان انا يكون في فاصلة في النص. وفي نفس الموضوع انا اقدر ازود الاصفار من هنا واقدر اقللها من هنا. actually هي مش دايما اصفار، احنا ممكن نكون مثلا كاتبين مرة 10 دوت الرقم ده ومحتاجينه يكون متقرب لأقرب 10، أو مش متقرب خالص والرقم يكون واضح كده زي ما هو موجود قدام. بالنسبة للنصوص هي ما يكونش فيها أنواع، هو نص كلمة عادية بيبقى general، or إن هو يبقى text، وتكست دي آخر حاجة موجودة عندي تحت. التاريخ والوقت فيه شوية أنواع. احنا دلوقتي لو كتبنا هنا تاريخ 2/7/2026، خلينا ملاحظين يا جماعة هي هنا بصوا لما دوست جابت لي ايه، لأن هي معمولة على currency، هطلع من نفس المكان وأغيرها على short date مثلا وأخليه تاريخ. خلينا عارفين إن بعض الأجهزة بتكتب الشهر وبعدين اليوم وبعدين السنة، فلما نيجي نكتب هنا نكتب زيها علشان ما تعملش معانا أي لخبطة. فاحنا يوم 7/2/2026. طيب تنسيق التاريخ مش عاجبني، أقدر أفتح نفس القايمة وأدوس more number formats واختار من هنا أي تنسيق للتاريخ عاجبني، أي حاجة من دول هتبقى عاجباني. تمام. لو احنا جينا ننسق وقت مثلا، احنا دلوقتي لو احنا الساعة 12، بصوا برضو هو ترجم ان هي عملة، اقدر من هنا اقول له لا هي مش عملة، هي تايم، ده وقت. طيب اذا انا مش عاوز الوقت بالشكل ده، اقدر افتح نفس القايمة وادوس more number formats واقدر اقول له والله انا عاوز الوقت مثلا بالشكل ده وادوس عليه اوكي، بيبدأ يتطبق معايا الشكل اللي انا عايزاه.
هي دي أنواع البيانات وإزاي أنت قدرت تتحكم فيها وعرفت كل حاجة منها تقدر تجيبها إزاي.